النهارده بقى خامس يوم على الفسيخ، هنفتحه مع بعض ونشوف بقى الحلاوه دي بقى. بصوا مش قادره اوصف لكم ريحته جباره. بصوا بقى الجمال، بصوا بقى الحلاوه، عامل ازاي زبده. شايفين المنظر؟ تعالوا نطلعه الاول في الصينيه وبعد كده نرجع له تاني. اقفلي. بصوا بقى كده، تعالوا نفتح واحده مع بعض. بصوا عامله ازاي. بصوا تعالوا نفتح واحده مع بعض. بفتحها، بحب افتحها من ظهرها. بصوا بصوا جمال، بصوا زبده، بصوا دايبه خالص ازاي. بصوا زبده. انضفها وارجع لكم. فتحت واحده كمان. بصوا الجمال، بصوا مفيش احلى من كده يا جماعه. ده السمنيه بتاعته، ما بتترميش. السمنيه بتاعته دي بتتاكل، جميله جدا. بصوا زبده، بصوا عامله ازاي. بص اللي بتتحط في الهواء وتشم الهواء بتغير لونها بسرعه. بصوا دي عشان لسه مفتوحه دلوقتي. بصوا بصوا عامله ازاي بقى. بصوا 5 ايام بس. بصوا بقى عامل زي الزبده ازاي. بصوا شايفين شكله. دوقي يلا. حاجه بجد بسم الله ما شاء الله تحفه. بصوا بقى الباقي هنا انا نضفته، احطه بطرمان واحط عليه زيت. مش عايزه تنضفيه وعايزه تشيليه زي ما هو كده، كل واحده اللي فيها في شنطه احطها في الفريزر. هطلعها من الفريزر اكنك لسه عاملاه دلوقتي حالا. انا بعشق ده. شايفين ده كده طعمه تحفه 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 تحفه. ايه رايكم بقى؟ 5 ايام وكنا فاتحين عليه. يلا انزل لكم الفيديو وقولوا رايكم فيه ايه. لو عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب. باي باي.